أحمد مطر. أنين وطن وأين صاحبي حسن. زار الرئيس المؤتمن بعض ولايات الوطن، وحين زار حينا قال لنا: هاتوا شكاواكم بصدق في العلن، ولا تخافوا أحدا فقد مضى ذاك الزمن. فقال صاحبي حسن: يا سيدي، أين الرغيف واللبن؟ وأين تأمين السكن؟ وأين توفير المهن؟ وأين من يوفر الدواء للفقير دون ما ثمن؟ يا سيدي، لم نرى من ذلك شيئا أبدا. قال الرئيس في حزن: أحرق ربي جسدي، أكل هذا حاصل في بلدي؟ شكرا على صدقك في تنبيهنا يا ولدي، سوف ترى الخير غدا. وبعد عام زارنا، ومرة ثانية قال لنا: هاتوا شكاواكم بصدق في العلن، ولا تخافوا أحدا فقد مضى ذاك الزمن. لم يشتكي الناس فقمت معلنا: أين الرغيف؟ أين الرغيف واللبن؟ وأين تأمين السكن؟ وأين توفير المهن؟ وأين من يوفر الدواء للفقير دون ما ثمن؟ معذرة يا سيدي، معذرة يا سيدي، معذرة يا سيدي، وأين صاحبي حسن؟